السلام عليكم، اهلا بيكم في حلقه جديده من انتايبت. انا عبد الرحمن عوض، وفي الحلقه دي هتكلم عن الاكسبيرينس بتاعتي وانا ببيلد ديت فيلد من السكراتش باستعمال الايكو سيستم بتاعنا، جافا سكريبت ايكو سيستم الحالي بتاع النهارده. لو انت مش عارف، انا شغال مؤخرا على لايبراري اسمها فورمورك. دي لايبراري بتتيح لو انت بتستعمل فيو جي اس، يعني ان انت تقدر تبيلد فورم كنترولز، يعني تكست فيلد، نمبر فيلد، ديت فيلد، سيلكتس، كومبو بوكسز، الكلام ده كله بتخليك تبيلد الحاجات دي، كومبوننتس دي، بس بتديك الاكسسبيليتي وبتديك كل behaviors اليوزر متوقعينه منك، زي الكيبورد شورت كاتس، زي الفوكس behavior، فوكس ترابنج، كل الكلام ده. هتقولي طيب ما ده موجود في native HTML. صح، بس النيتيف HTML ناقصه حاجات كتيرة، زي مثلا أول حاجة التشيك بوكسز مش بتسبورت غير values معينة، فأنت محتاج غالبا تبيضها الأوبجكتس أو values مختلفة. مثلا السلكت أنت عايزه يبقى فيه customizations أكتر. customizable select هيبقى اتكلمت أنا وألفي عليه سريعا، لكن هو حاليا مش سبورتد في البراوزر بشكل كبير، يعني موجود بس في كروم بيتا اعتقد، لكن ما تقدرش تستعمله النهارده. فدايما الكومبوننتس اللي بتستعملها او بتبلدها بنفسك على طول. نفس القصه مع السلايدر، ونفس القصه بقى بالذات مع الديت. محدش تقريبا بيستعمل النيتيف ديت لانه ليميتد قوي في اليوز بتاعته. فمن الحاجات اللي انا بركز عليها في فورمورك ان انا يعني من الضروريات بالنسبه لي حاجتين: الاي تي ان الانترناشوناليزيشن، والاكسسبيليتي اللي هي الي او اي 11 واي. ف طيب ده بينعكس ازاي؟ الاتنين دول بيفرقوا معنا ايه؟ انا عارف الكلام ده ممكن ملوش دعوه قوي بالتوبك، بس لا، هو ليه دعوه قوي لانه كونتكست مهم ليك لو انت ما خدتش بالك من الحاجات دي. فتعال نبدا باول حاجه، الانترناشوناليزيشن. يعني ايه انترناشوناليزيشن؟ فلما حد يجي يقول لك كلمه اي 18 ان، فغالبا معظم الوقت بيبقى قصدهم، لما اللايبرري تقول لك او اي حد يقول لك انا بسبورت الاي 10 ان، اي 10 ان بالنسبه لهم معناها شويه مسجز. يعني انا عندي المسجز بالعربي، وعندي المسجز بالانجليزي، وعندي المسجز بالفرنساوي، الماني، والخ الخ الخ. بس الانترناشوناليزيشن ما بيقفش هنا. الانترناشوناليزيشن داخل في حاجات كتيره جدا. تعالوا نتكلم على اكزامبل ابسط، وده اللي موجود النهارده سبورتد في فورمورك: النمبرز. النمبر فورمات بتختلف من بلد لبلد. مثلا احنا بنفرق ما بين الفاصلة العشرية اللي هي ما بين الارقام اللي هي الاحاد والعشرات ومش عارف ايه، وكل ده بيبقى على الشمال صح، لكن على اليمين بيبقى الارقام العشرية اللي هي الاقل من لا اكبر من زيرو بس اقل من الواحد، كسور، تمام، ديسيمالز. الفكرة هنا ان دلوقتي الفاصلة العشرية دي بتختلف من دولة لدولة. يعني مثلا سيبك من العربي دلوقتي خالص، مع ان العربي ده مهم جدا، وده اللي انا بفوكس عليه في اللايبراري كمان، الاكسبيرينس بتاعت الديفلوبر العربي كمان. عندنا الالماني مثلا، الفاصلة العشرية بتاعته مش دوت. يعني في الانجليزي يو اس الفاصلة العشرية هي دوت، ده الموجود عندك في النمبر باد، او دوت صح اللي جنب الزيرو تقريبا، حاجة زي كده. فمباشرة قوي، ما فيهاش اي حاجة، دي اللي الناس بتستعملها. لكن في اللوكال الالماني او اللانجوج الالماني دي مش اللي بتستعمل اكشوال فاصلة. طيب الفاصلات اللي ما بين الالافات، يعني كل ما تزيد الرقم كل ما يكبر، يعني مضاعفات الألف، فمثلا 1000 بيبقى 1.000 صح؟ مليون 1.000.000. في الإنجليزي دول فاصلة، في الألماني هم دوت. فشفت اللخبطة بقى دلوقتي صح؟ يعني ممكن واحد من لوكال تاني بيكتب رقم والبراوزر، أو مش البراوزر، وانت عشانك بتبرس الرقم غلط، مش بتتناسب مع اللوكال بتاعه، فانت تضطر ان انت هتاخد رقم منه غلط. فتخيل مثلا ان انت مصمم الويب سايت بتاعك للوكاليزيشن واحد بس، الانجليزي بس، الناس الانجليزي بس اللي بيستعملوا الابلكيشن بتاعك، الامريكان بس، فهم خلاص انت عارف الفاصله وانت عارف الدوت، خلاص شكرا، مفيش ابداع هنا صح. لكن لما يجي حد مثلا من المانيا يستعمل اللوكال ده، ويستعمل من مكانه في المانيا، فالويب سايت بتاعك مثلا انت عامله بيسيرف انترناشونال اودينس، ممكن يكون اي كوميرس، ممكن يكون ايا كان، فهو بيكتب فاليو مثلا، وهو مفكر ان هو بيكتب علامه عشريه، بس هو بالنسبه لك بيكتب فاصله مثلا، فاصله الالف، فانت ممكن تاخد منه رقم مختلف تماما غير اللي هو قصد يبعته لك، والعكس صحيح. في دي المشاكل اللي تبدا تظهر، ودي المشكله عندنا بالذات
يعني بروفاوند اكتر في العربي، لان حتى النيتيف نمبر انبوت ما بيأكسبتش الارقام العربي بتاعتنا اساسا. ففي لوكاليزيشنز معينه زي مثلا اعتقد السعوديه، انا ما اعرفش، لو حد مستمعين من الاماكن دي يا ريت يصلح لي. انا اعتقد ان يعني هتكلم الاكسبيرينس بتاعتي، الارقام العربي لما اللوكاليزيشن، لو احنا مصر عربي مصر في الماك والاي او اس، لما تقلب عربي مصر، الارقام بتبقى الارقام العربيه اللي هي الهنديه بالاخر. يعني انا مش هخش في تفاصيل العربي ولا الهندي، تمام، اللي هي هقول عليها العربيه، ماشي. والسعوديه باي ديفولت برضه في نفس القصه، عندهم الارقام العربي هي الارقام العربي لما تيجي تقلب اللوكاليزيشن العربي. طيب في الويندوز الارقام العربي في مصر هي الارقام اللاتينيه، لكن في السعوديه بتبقى الارقام العربيه. ما اعرفش ده لسه صح ولا لا، بس دي كانت الاكسبيرينس بتاعتي اخر مره استعملت ويندوز في الديفلوبمنت وشفت الحاجات دي يعني. ممكن اكون غلط بس مش مهم. المهم ان احنا عندنا لوكاليزيشنز، يعني مش مهم سبيسيفيكس، احنا عندنا لوكاليزيشنز عربي، الارقام فيها بتبقى عربي، وممكن يكون اغلبها كده. فالارقام دي مش سبورتد اصلا في النيتيف نمبر انبوت. النيتيف نمبر انبوت مش هيسيبك تكتبها اساسا. افتح كود بين او ايا كان ولا لايف كودز وجرب اعمل نمبر انبوت تايب نمبر، واكتب فيه حول الكيبورد واكتب ارقام بتاعتنا عربي، مش هتعرف تكتب حاجه، مش هيكسبت انبوت منك اساسا. فدي اول مشكله بتبقى في القصه دي كلها، ان انت بتكتب، انت مش عارف تستعمل الرقم باللوكاليزيشن الديفولت بتاعك، مع ان دي يوزر اكسبيرينس. افرض الويب سايت عربي، ليه ما ينفعش اكتب في نمبر انبوت ارقام عربي؟ فاللي بيحصل انك بتخليه انبوت تايب تكست، تسيب اليوزر يكتب لو عايزه وانت بتبرصها في الاخر. طب تيجي بقى للبارسنج دلوقتي، انت هتبعت الباك اند الارقام دي عربي ولا هتترجمها انجليزي وتبعتها للباك اند؟ انا شخصيا شايف ان دي مشكله كلاينت سايد. انا شايف ان الباك اند لازم يقبل الارقام لاتين او انجليزي. ليه؟ علشان هو بياخد منك فاكتس، الباك اند بياخد منك بيلود دي فيها فاكتس. انا بقول لك هبعت لك الرقم، فلازم ياخدها منك كرقم. فالمشاكل بقى دي بقى كتيره يعني. بص يعني في مشاكل بقى كمان سخيفه في الموضوع ده، زي مثلا هل تعلم ان بعض الكيبوردات اصلا كيبورد لاي اوتس ما فيهاش الفصله العشريه العربي الصح، فيها الفصله بتاعه الحروف مش الفصله بتاعه الارقام، فبالتالي مش هتشتغل لو انت جربت تحطها في انبوت باكسبكت انها رقم مثلا. يعني حتى لو انت بتستعمل بارسر ماشي على الستاندرد، مش هيجيب الحاجات دي. لازم يكون واحد بيستعمل اللغات دي، وواحد بيجربها، وواحد شافها، وواحد عارف ان الفصله دي غير الفصله دي، وينورماليز الكلام ده كله. فده الفكره كلها، ده اي 18 ان بالنسبه لي دلوقتي. يعني قبل زمان انا ما كنتش اعرف القصص دي كلها، بس لما بدات اشتغل على اللايبراري دي وبدات اشوف ايه اللي بيتهندل وايه اللي ما بيتهندلش، بدات اشوف الموضوع دي بعميق، وان انت بتهندل شورت كامينجز موجوده في الايكو سيستم وفي البراوزرز وفي كل اللي احنا بنستعمله النهارده. فتعالوا بقى نكبر الموضوع ده للديتس مثلا. طيب الديتس، ايه مشكله الديتس؟ واول حاجه عندنا مشكله الديتس ان احنا الجافا سكريبت ديتس بتاعتنا مش بتسبورت تايم زونز بشكل كويس. هتقولي لا، ما هي بتجيب التايم زون. ايوه، اي ديت انت بتكونستراكته بيمشي على التايم زون بتاعتك انت، والى حد ما قد يكون سهل تحوله لتايم زونز التانية. وكمان عندك يو تي سي تايم زون، فيعني دول الاثنين اللي عندك. وفي لايبريز كتير جافا سكريبت هي بتقعد، هي حافظه الاوفسيتس وبتابديت نفسها كل فتره بحيث ان هي تقدر تهندل التايم زونز. فالتايم زونز مش هقول ان هي مشكله، بس هي شغل كتير. لان مثلا هل تعلم ان التايم زون دي عباره عن داتابيس، وفي مؤخرا داتابيس جديده للتايم زونز اتنشرت، او ابديت جديد للداتابيس تايم بتاعت التايم زونز اتنشرت مؤخرا. مش فاكر تاريخ كام بالظبط، بس انا يعني كنت بدور على القصه دي يعني، لان شفتها ايشيو في احد اللايبريز اللي كنت بفكر استعملها. ففي داتابيس تايم زون فيرجن اسمها ايانا، اللي هي IANA، وده اختصار للانترنت اسايند نمبرز اوثوريتي. ودي بتنشر كذا حاجه زي الدومين نيمز، البورت نمبرز، مش عارف ايه، ومنهم التايم زونز. فهم نزلوا ابديت، هم المسؤولين ان هم يقولوا يعني كله بياخد منه الى حد ما التايم زون ابديتس. ففي ابديت لسنه 2025 اسمه 2025 A، وده فيه شويه تغييرات انترستنج. فمثلا انا سالت تشات جي بي تي، انا طبعا ما فيش تشينج لوج لايه الصراحه، فسالت تشات جي بي تي وهو بيقول لي ان الفلبين عملوا ادجستمنت عندهم. لان يعني في حاجه ايفنت حصل سنه مش عارف 36، وفي حصل عندهم ان هم كان لازم يضيفوا ثانيه في اليوم، وده بيحصل. يعني انت ممكن تكون تتفاجئ ايه، لا ده بيحصل. ففي يوم عندهم تقريبا هيبقى فيه الساعه 24، المفروض ما بيحصلش بس ساعات بيحصل، عشان انت عارف اليوم مش بالظبط 24 ساعه. بس anyways باراجواي غيروا شويه حاجات
والمكسيك برضو غيروا شويه حاجات، فعملوا ديسكونتينيو للدي اس تي تايم بتاعهم وما عدا حاجات معينه. فمهم ده تشينجز بتحصل مش ملهاش علاقه بتكنيكاليتيز، لا هي حاجات جيوبوليتيكال. يعني واحد عايز يعمل حاجه، الرئيس جديد عايز يعمل حاجه، حد مخاصم حد متضايق من حد عمل ايفنت معين، لغوا التوقيت الصيفي بعد كده فشل تاني ورجعوه تاني للاسف. حاجات زي كده. لكن ده بيديك قد ايه ان التايم زونز معقده. وانا بصراحه بفتكر احد الفيديوهات اللي شفتها من واحد اسمه توم سكوت، وده راجل مشهور قوي، بس ده كان على تشانل اسمها كمبيوتر فايل. هسيب لينك الفيديو ده، لان الفيديو ده حلو قوي، لازم بصراحه لازم تشوفه. انا شفته من زمان، الفيديو بقاله 11 سنه، فهو فيديو قديم قوي، بس من وجهه نظر الشخصيه ده فيديو بيفهمك قد ايه مشكله التايم زونز دي مشكله كبيره قوي، وان احنا محتاجين نشكر الناس اللي بتشتغل على الاوبن سورس في الحاجات بتاعت اللي بتمنتين التايم زونز والكلام ده. المهم، فالتايم زون دي قصه كبيره فانا مش هخش فيها، بس اولا احنا الجافا سكريبت ديتس بتاعتنا مش بتسبورت ده بشكل كويس خالص، ماشي. تاني حاجة في الموضوع ده كله ان الجافا سكريبت ديتس بتاعتنا عندنا مشكلة في السيرياليزيشن دلوقتي. اوكي، انا اسيف الديت بانهي معلومية؟ لان عندي كذا طريقة. اول طريقة، ودي اللي تعتبر فيفورت بالنسبة لي، انت تسيف التايم ستامب وخلاص. لو انت عندك الديت اوبجكت فانت ممكن تكول عليه حاجة اسمها جيت تايم، فجيت تايم دي بترجع لك النمبر اوف ملي سكندز ساعة الايبوك، اللي هو مش عارف سنة 1900 ومش عارف 70 والجو ده كله، تمام. وده كل السيستمز بتفهمها، اي باك اند لانجويج بتفهمها، كله بيفهمها، مفيش اي حد ما يقدرش يبرسها ويفهمها. فانا شايف دي لحد ما من الفيفورت بتاعتي، بس مشكلتها ان هي ليميتد، ان هي ليها رينج، ليها ثيوريتيكال رينج كبير. لو انت مثلا في 32 بت سيستم فانت اخرك سنه 2038، ده مش بعيد قوي، لسه 13 سنه. لكن في الجافا سكريبت اعتقد 64 بت، يعني معانا رينج كبير قوي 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 يعني. فاحنا مش هنعاني من المشكله دي. انا مش متاكد من ابعاد المشكله دي موجوده في سيستمز ايه تانية، لكن احنا في الجافا سكريبت لحد ما تايم ستامبس احنا سيف الى حد كبير فيها. لكن انا مشكلتي معاها انك مشكلتي مع التايم ستامبس ان هي لازم يكون ليها براكتيكال يوز. يعني انت بتقول ده تايم ستامب لزمن منطقي ليك، صح؟ ما تقدرش تريبريزنت بيه تواريخ فيكشنال. يعني مثلا نفترض ان انت حد بيعمل روايه او حاجه وانت بتبيلد ويب سايت للروايه دي، وبتحصل في احداث في سنه بعيده قوي، فانت صعب تريبريزنت الارقام دي او تعمل حاجه زي كده الا لما هتحطها كسترينج، مش هتحطها كتايم ستامب، لان هي مش اكشولي ديت واقعي تقدر تستعمله وتعمل عليه اوبريشن، صح؟ هو مجرد بيس اوف فاكت بتسيبها كذا سترينج، وانت هتقول طب انت كده بتختار مثال ما ينفعش. لا، لكن انا بالنسبه لي ده معنى ان هي فيها اوريدي انهيرنت ايشيو انك تريبريزنتها كانكريمنت من نقطه زمنيه معينه. لكن هي كويسه جدا في اليوز كيسز بتاعتنا، اللي هو واحد يسجل الابوينتمنت تايم بتاعه، واحد بيسجل تواريخ معينه. لكن هي وحشه في الحاجات التانية برضو. مشكله من ضمن مشاكل السيرياليزيشن بتاعتها ان انت اوكي، انا بستور الديت ده از ايه بالظبط اللي انا هستعمله في الديت ده، لان الديتس ليها كذا استعمال. انا ممكن استعمل الديت ان انا مارك ايفنت معين، فساعتها انا مش مهتم الايفنت ده عاده لو هو، والايفنت ده اصلا يعني ممكن يبقى له كذا نوع. يعني مثلا في ايفنت بتتعلق بيوم معين، زي مثلا راس السنه، زي ارقام فيكست في تواريخ معينه، راس السنه مثلا، الفالنتين، حاجات زي كده. عيد ميلاد حد، صح؟ عيد ميلاد حد هيكون مثلا، يعني مثلا واحد عيد ميلاده 2/7، ف2/7 ده على طول هيبقى في جميع التواريخ حوالين العالم بغض النظر عن التايم زون، هو دايما هيبقى عيد ميلاده في مكان ما 2/7. فلو راح بلد وسافر بلد في تايم زون تانية لسه ما عندهاش 2/7، تاني يوم هيبقى عنده عيد ميلاد ويحتفل بعيد ميلاد مرتين. يعني فاهم قصدي؟ فالفكرة كلها ان انت مهتم بالفاكت بتاعت اليوم، انت مش مهتم بالساعة ولا الثانية، ولا انت مهتم بالفاكت هو عدى قد ايه من 1970، صح؟ فدي نقطة السيرياليزيشن بتاع التايم ستامبس مش بيكابشورها كويس. لان انت دلوقتي عشان تحسب هو عيد ميلاده في المكان ده ولا لا، انت لازم تجيب اوكي في المكان اللي هو مثلا هتجيب بالنسبه للمكان الاول هو التاريخ ده هنا كام، بعد كده تشوف 2/7 في المكان ده هيبقى الاوفست بتاعه قد ايه عشان تقول ان ده عيد ميلاده هناك ولا لا. فالموضوع بايخ قوي الصراحه ومعقد. فانت اسهل حاجه، طب انا يا عم انا مهتم بيوم شهر سنه او يوم شهر، حتى انا مش مهتم كمان بالسنه. انت متخيل معايا؟ فلان ده ايفنت ريكورنج مش مهتم بالسنه بتاعته، تفرق ايه السنه في الموضوع ده؟ فالسيرياليزيشنز بتاعتنا مش بتكابتشر ده كويس.
وهنا بقصد السيرياليزيشن الفاليو انك تسيرياليزها لتايم ستامب. في طريقة تانية كويسة انك تستعمل حاجة اسمها ميثود اسمها تو ايزو سترينج، ودي بترجع لك string فورماتد بشكل معين للديت فاليو بتاعتك، بتنكود كل حاجة، بتنكود اليوم والشهر والسنة والساعة والثانية والتايم زون الكابشورد في الثانية دي. فدي ماشية على simplified format based على الايزو 8601، فهي دايما يا اما 24 او 27 كاركتر على حسب انت عايز تنكلود الملي سكندز ولا على ما اعتقد. ف يعني دي طريقه كويسه انك تسرياليزها وتبعتها الباك اند كده ويقدر يفهمها ويتعامل معاها، لان ده ايزو موجود كل لغات البرمجه الى حد ما بتسبورت اي ايزو موجود، ولو مش بتسبورته في لايبرري عندهم اكيد بتسبورته، فدي مش مشكله خالص، واعتقد دي فورمات كويسه جدا. اي حاجه تانية شايفها انت كده بتلوز انفورميشن، لكن اللوزنج بتاع الانفورميشن هنا ممكن يكون مشكله بالنسبه لك. يعني ايه دلوقتي؟ يعني دلوقتي انا قلت لك انا مهتم مثلا باليوم والشهر فمثلا اعياد ميلاد او ايا كان، فانا مهتم بس باليوم والشهر. طيب ازاي استور ده؟ لو انت عايز ايفنت ريكورنج، عايز تستور شهر يوم وشهر، هنستوره ازاي في داتابيس؟ او اخده ازاي كيوزر او ابعته ازاي الباك اند؟ فهنا الموضوع بقى بيبدا يبقى رخم الصراحه. فانت ممكن تستوره كتو فاليوز، تقول والله هاخد منه اوبجكت، الاوبجكت ده هيبقى فيه يوم وشهر بس، شكرا. انا كده مش عايز اي انفورميشن زياده ممكن تلخبط لي الحسبه بتاعتي. وانا شايف ان ده منطقي، ده منطقي جدا، وحاجه انا شايفها اعمل كده. لو عايز تعمل كده اعمل كده، مش شايف ان حاجه دي غلط. انت هنا مش بتلوز انفورميشن انت محتاجها لليوز كيس بتاعتك، صح؟ طيب انا قاعد اهري جامد في حته السيرياليزيشن، بس الملخص بتاعنا ان السيرياليزيشن بتاعنا مش كويس خالص عشان يريبريزنت حاجات معينه. تعالوا يوز كيس تانية، الديوريشنز. فهنا الديوريشنز حاجه والديتس حاجه، الاتنين مش نفس الاستراكشر، لا الاتنين استراكشرز مختلفه تماما. نفترض دلوقتي انا عايز استور عدد معين، زمن معين حاجه بتاخده زي ديلي، عايز اعمل اقول والله اعمل كذا واستنى كذا بعد كده اعمل كذا، كانك بتبيلد ورك فلو او حاجه وانت بتبيلدها في اليو اي وبتبعتها للباك اند مثلا. وانا جايب الاكزامبل ده، دي حاجه احنا عملناها. طيب هتختار تسريالايز الديلي ده ازاي؟ هتقولي ممكن والله يبقى نمبر، عدد الميلي سكندز او عدد الثواني المفروض يستناها زي سيت تايم اوت، صح؟ وده منطقي، بالعكس ده منطقي جدا، لكن بيبقى رخم انك لو عايز تستوره بمعلومات مسافات كبيره شويه. يعني نفترض مثلا انا عايز اقول له استنى شهرين، هتقعد تعمل عملية ضرب، صح؟ هتعمل 1000 في 60 في 60 في 24 في 2 في 30، بس هل الشهر ده 31 يوم ولا هل هو 29 يوم، صح؟ فبدأت تشوف المشكلة معايا دلوقتي. فده مش بيريبريزنت الديوريشنز على مسافة، على لما تكبر الزمن يكبر بتلوز انت انفورميشن. دلوقتي انت تقول انا عايز استنى شهرين بالظبط، شهرين يعني ايه بقى شهرين هنا؟ فده بيبقى اب تو يو كديفلوبر. يعني ايه شهرين؟ هل معناه عدد ثواني بالظبط؟ يعني ايه شهر اصلا؟ شهر 30 يوم ولا شهر 31 يوم ولا شهر 29 يوم؟ ممكن يبقى 28، صح؟ يعني ايه شهر اصلا؟ فده بيديك يعني انا ده عامل لي ازمه وجوديه دلوقتي، لان انا شغال في الحاجات دي وانا مش عارف بصراحه. يعني هتلاقي انا لقيت ان انا عديت الكارير بتاعتي من غير ما افكر في الحاجه. معظم الكارير بتاعي يعني لغايه دلوقتي ما فكرتش في المشاكل دي قوي يعني، او ما واجهتهاش. فده يثبت لك قد ايه ان مشكله عميقه كده عندنا في الايكو سيستم، والى حد ما مش محلوله بشكل كويس. هتقول لي لا انا بستعمل لايبراري مومنت، انا بستعمل لكسيكون، او بستعمل ديت اف انز، او بستعمل ايا كان. ماشي يا باشا، دول بيبيلدوا على الديت اوبجكت بتاعتنا، هما بيحاولوا يصلحوا البيهيفير بان هما يديك يوتيليتيز حواليها بحيث انك تعرف تتعامل، لكن هما مش بيفكسوا المشاكل حوالين السيرياليزيشن والحاجات دي كلها. يعني ماشي هما بيفكسوا لك الديت والتايم زونز، لكن مش بيفكسوا السيرياليزيشن مثلا. فما فيش حلول قويه لحاجات زي كده خالص. وانا دلوقتي انا كواحد بيبيلد ديت فيلد، وده بقى المفروض موضوع الحلقه، انا محتاج افكر في الكلام ده كله. انا دلوقتي عايزك كديفلوبر تبيلد ديت فيلد. طيب اخليك تبيلد ديت فيلد ازاي؟ فاول مشكله هنا بتجيلك او بتجيلي حته ان انت ازاي اخليك تديني الفاليو. هتديني الفاليو كايه؟ الكومبوننت بتاعتك هتاكسبت الفاليو بتاعت الديت كايه؟ مثلا انيشال فاليو، او حتى ايه الفاليو اللي هي هتاخدها من الكومبوننت، ايه الفاليو الكومبوننت هتسبمتها. فده اول سؤال، والسؤال ذات نفسه معقد. فانا قلت ممكن اديك ديت اوبجكتس وخلاص،
ده السيفست اوبشن، على الاقل تعرف توديه في اي لايبرري وتتعامل معاه. فده الاوبشن اللي انا رحت معاه عشانه السيفست، لكن هو مش افضل اوبشن بسبب مشكله السيرياليزيشن دي. لان انا دلوقتي اوكي انا مديك ديت اوبجكت، لكن ممكن مش بالضروره دي المعلومه اللي انت عايزها. انت ممكن تكون مهتم باليوم والشهر، ممكن تكون مهتم باليوم والشهر السنه، ممكن تكون مهتم بالشهر والسنه بس، صح؟ ما انت بتبيلد الديت فيلد بتاعك مش انا. فانت ممكن تخليه بيبك اي حاجه، فممكن تخليه فيه تايم، فانت ممكن تكون مهتم بالساعه بس، صح؟ لكن انا هديك لسه ديت، طب هعمل ايه بديت لو انا ببك تايم مثلا، صح؟ فهنا الرخامه تبدا تظهر. وهنا اتضح لي ان انت لو عايز تايم فيلد يبقى انا لازم اكسبوز لك حاجه تانية اسمها ديت تايم فيلد غير الديت تايم فيلد، لان الديت تايم فيلد مش كفايه او هيلخبطك، لانه هيديك لو انت اخترت مثلا الساعه 3 فهو بيقول لك انت اخترت الساعه 3 النهارده، فانت الى حد ما لازم تطلع من الديت اوبجكت الساعه بتاعته والدقيقه بتاعته والثواني بتاعته عشان تعرف انت اخترت الساعه كام. وانا شايف ده منطقي، فعشان كده لحد ما مش بفكر في عمق في المشكله دي، لان ليها ورك اراوند، لكن هي مش ايديل، صح؟ فده اول مشكله كبيره في الموضوع، السيرياليزيشن، عشان كده انا عملت قصه كبيره عنها. طيب ايه تاني مشكله؟ تاني مشكله التواريخ في الكالندرز التانية. عندنا كالندرز تانية، صح؟ البشريه اخترعت كالندرز تانية، عندنا التواريخ الهجريه، وانا هنا بقول تواريخ مش تاريخ واحد، لان اتضح ان في كذا تاريخ اسلامي او هجري، هما بيقولوا عليه اسلامك في السبيكس، لكن في كذا تاريخ هجري. في مثلا بتاع مكة اللي هو اسمه اسلامك القرى، وفي اسلامك انا ما اعرفش ده بتاع ايه بالظبط، وفي واحد تبع تركيا، وفي واحد تبع ايران، وفيهم فاريشنز صغيره طبعا، لان كل واحد بيزد على بيشوف القمر امتى. فانا مش عارف اصلا ازاي دول بيبقوا ابديتد او لا، وقد ايه هم ستيبل حتى، يعني انا محتاج ادور في القصه دي. لكن الديتس دي الكالندرز دي موجوده والناس بتستعملها، والناس بتبقى عايزه تستعملها. يعني الناس اللي بتبيلد ويب سايتس للناس مثلا في الخليج او في الاماكن اللي بتستعمل التواريخ دي، انت محتاج تسبورتها. طب هتعمل ايه دلوقتي؟ اوكي، فانت هتدور على لايبرري تعمل الكلام ده، واللايبريز دي قليله جدا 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 في الايكو سيستم. انت ممكن تلاقي يو اي لايبريز جايبه ملايين الداونلودز ومش بتسبورت اليوز كيس دي خالص. وده اللي اتضح عندي في الفيو جي اس ايكو سيستم، مفيش ولا لايبرري عندنا في الفيو جي اس ايكو سيستم بتسبورت التواريخ الهجريه. فده شيء محزن جدا طبعا، وبيخلي الموضوع صعب. وانا هنا بقول يو اي لايبرري، مش قصدي على لايبريز منفصله. ممكن يكون في لايبريز منفصله بتبيلد على تولة تديك التواريخ الهجريه، لكن ما دورتش عليهم. لكن يو اي لايبريز عموما مفيش. فانا قلت طيب يعني دي يوز كيس مهمه جدا محتاجينها، ان احنا يبقى عندنا قدره ان نخلي اليوزر يبيك تاريخ هجري ويتعامل معاه. بس ده بيرجع لنا تاني في المشكله الاساسيه اللي هي السيرياليزيشن. انا مش عارف الحلقه دي هبقى بتكلم فيها بس على مشكله الديتس، ولا يعني ممكن اقسمها على مرتين الصراحه. فخلينا نرجع تاني سيرياليزيشن. ليه انا رجعت له تاني دلوقتي؟ طيب انت دلوقتي نفترض ان احنا حلينا كل المشاكل، عندنا دلوقتي كومبوننت بتخليك تبيك تاريخ هجري. حلو، انا اخترت يا عم الاول من رمضان السنه دي، ماشي. وبعدين السؤال الاولاني اللي هيجي لك هنا كواحد بيبيلد لايبرري، ايه الفاليو اللي هديها لك كديفلوبر؟ هديك ايه؟ الديتا اوبجكت في جافا سكريبت ما بيريبريزنتش التواريخ الهجريه، هو بيريبريزنت تواريخ الجريجوريان كالندرز، فالتاريخ الميلادي يعني. فانا هديك تاريخ ميلادي، هديك التاريخ الميلادي بتاع 1 رمضان. طيب هل انت كديفلوبر عايز ده ولا لا؟ انا بصراحه ما اعرفش الناس اللي بتستعمل تواريخ الهجريه بتبعتها للباك اند ازاي. في ناس بتبعتها للباك اند كسترينج، بس انا شايف ان ده برضه غلط، لان انا المفروض ببعت لك تاريخ، التاريخ ده هيتعمل عليه اوبريشنز، سواء هيطبع، سواء هيتضاف عليه، سواء هيطرح منه، سواء حاجه هتحصل فيه، صح؟ يعني ده ديت مهم هيتعمل فيه حاجه. فانا شايف ان الباك اند لازم ياخده كمعلومات ديت، لكن انت بتديله معلومات مثلا سنه، شهر، يوم، وما بينهم شرطه مثلا، يعني 1400 مش عارف كام شرطه، شهر مش عارف 9 شرطه 1 مثلا او ايا كان. طيب انا لو بصيت على الرقم ده، لو بصيت على السترينج دي اللي هي شهر، يوم، سنه، شهر، يوم، او العكس او ايا كان، مش مهم الترتيب، صح؟ لو بصيت عليهم في مشكله اساسيه بالنسبه لي. ايه اللي يمنع ان يكون ده تاريخ ميلادي؟ صح، مفيش حاجه تقول لي فيه ان هو تاريخ ميلادي غير ان انا عندي كونتكست بتاع الكولوم نيم في الداتابيس هو ده تاريخ هجري، فخلاص يا عم تاريخ هجري تاريخ هجري. لكن يمشي ميلادي برضه، صح؟ ما هو يوم شهر سنه فيمشي ميلادي. فدي ترجعنا تاني لمشكله السيرياليزيشن. فعشان كده انا بقول دلوقتي انا النهارده لو ببيلد حاجه بتتعامل بتواريخ هجريه ومحتاجه اصبتها للباك اند، فانا اصبتها له برضه كتاريخ ميلادي، لان انا هنا بقول له دي بوينت ان تايم انت محتاج تستورها، بوينت ان تايم مهمه، فاحنا هنعمل عليها اوبريشنز. فده اليوز كيس بتاعتنا. ليه انا بستور ديت اصلا؟ فعديها لك كديت اي حد يقدر يفهمه.
حته بقى مشكله بقى انه يظهر كتاريخ ميلادي او هجري، دي مشكله ديسبلاي، دي مشكله كلاينت سايد، او مشكله ممكن حتى تبقى سيرفر سايد على حسب، بس انا شايفها مشكله كلاينت سايد. فساعتها اخد منك الديت، وانا زي ما انا قدرت احولها لك من اليوم ده في التاريخ الميلادي هيكون كام لو 1 رمضان مثلا، فانا اقدر اخد تاريخ ميلادي واقول لك ده هيبقى كام من رمضان، صح؟ فهي او يعني كام من الشهر من التاريخ من التقويم الهجري يعني. فدي مشكله ديسبلاي عموما يعني. بس دي مشكله تانية يعني، هي المشاكل كلها في السيرياليزيشن. انا استور الداتا ازاي عشان اقدر ابريزنته بكذا شكل مختلف زي ما انا محتاج، صح؟ فدي المشكله الرئيسيه بتاعتنا. فلو انا ببيلد ديت فيلد عايز يهندل الانترناشوناليزيشن، وهنا الانترناشوناليزيشن بتاعي ان انا بسبورت كالندرز مختلفه ولوكاليزيشنز مختلفه، انا لازم اسبورت كل الكالندرز، صح؟ دي اول مشكله عندي. تاني حاجه، اوكي انا سبورتيت كل الكالندرز بتاعتنا، اسريالايزها ازاي؟ انا لغايه دلوقتي ما اعرفش اسريالايزها ازاي، وانا هريليس ان انا اسريالايزها اديها لك كتاريخ ديت اوبجكت، جافا سكريبت ديت اوبجكت، وانت بقى تعمل اعمل فيها اللي انت عايزه، لان ينفع تعمل فيها اللي انت عايزه. دي اكتر فاليو نيوترال، محايده، مش هتعمل لك مشاكل. ممكن يبقى فيها رخامه في ازاي انت عايز تبعت تاريخ هجري الباك اند وكده، بس يعني على الاقل هتعمل شويه كونفرجنز وخلاص الموضوع يمشي. لكن لو اديتها لك سترينج فانت حرفيا ما تعرفش ده تاريخ ايه، ممكن يبقى هجري ممكن يكون ميلادي، فدي حاجه ما ينفعش تتعامل كواحد بيبيلد لايبرري. لازم يبقى الحاجه واضحه ليك كديفلوبر، الفاليو تايب ده بتعمل بايه. طيب اوكي، فاحنا عندنا المشاكل دي دلوقتي، وتيجي بقى المشكله الكبيره خالص، ازاي هسبورت كالندرز اصلا في الجافا سكريبت؟ يعني انا قلت لك تعال نتخطى حته ان احنا عملنا خلاص كالندر هجري في الكومبوننت بتاعتنا، ماشي. انا دلوقتي بقول لك ان هي مش موجوده نيتيف اصلا في الجافا سكريبت، فانت ما تقدرش نتخطى الحته دي. هنعملها ازاي؟ فاول حاجه جربتها، انا عارف ان عندي اي بي اي اسمه انتل، ده نيم سبيس موجود في الجافا سكريبت اسمه انتل، اختصار الانترناشوناليزيشن او انترناشونال او ايا كان، دوت ديت فورمات. دي كلاس تقدر تستعملها عشان تفورمات الديتس بكذا شكل مختلف. وانا عارف لاني لمحت فيها at some point وانا بتفرج على ام دي ان ان هي بتاخد كالندر اوبشن، والكالندر اوبشن ده ممكن يبقى كذا حاجه، ممكن يبقى الاسلاميك القرى زي نفسك، ممكن يبقى الجابانيز، ممكن يبقى البودست، ممكن يكون جريجوريان، ممكن يكون ايا كان. فانا قلت اوكي حلو، معنى كده ان انا اقدر اعمل ديت فورمات انستنس وابعت لها التاريخ الكالندر بتاعنا اسلامك، واديها تواريخ ميلاديه، وتبدا تطلع لي ما يقابلها بالتواريخ الهجريه. هل ده كفايه ان انا بيلد بيه انبوت ديت وديت بيكر والقصه دي كلها؟ انا شايف ان بس هي مجهود كبير قوي، لان وهقول لك ليه. اول حاجه عندنا دلوقتي في القصه دي، يعني هعرف منين اصلا ابيلد زي كالندر؟ فانت ممكن تجيب برضو الانتل اي بي اي في اوبجكت اسمه لوكال، واللوكال اوبجكت ده ممكن يقول لك حاجه اسمها ويك انفو. الويك انفو دي فيها اول يوم في الاسبوع بيبقى انهي واحد، وايام الاجازات بتبقى انهي لكل لوكال. وده شغال كويس، وانا جربته بستعمله اوريدي في اللايبرري، فده شغال كويس عشان اقدر افيجر اوت الاسبوع بيبدا يوم ايه، سبت ولا حد ولا اتنين ولا تلاته ولا ايا كان، وابيلد كالندر منه. فالحاجات دي اوريدي موجوده وتقدر تستعملها دلوقتي. لكن المشكله التانية اللي هتجيلك هي الارث الاريثماتيك بتاع الديت. يعني نفترض ان عندك كالندر، انت دلوقتي عندك كالندر كومبوننت واحنا مركزين على يوم، فلنفترض يوم 11. لو انا دوست سهم يمين وسهم شمال، انا بعمل ايه كده؟ يبقى انا كده بزود يوم او بنقص يوم، صح؟ طيب دي سهله مش مشكله. طب لو انا طلعت لفوق او نزلت لتحت، يبقى انا كده بزود اسبوع او بنقص اسبوع، صح؟ فهنا تبدا العمليه تعقد شويه، ان انت عايز اريثمتيك سريع وانتويتيف. فممكن انت تستور الفاليوز دي عندك ككونستنس مثلا. دي حاجه من الحاجات اللي انا جربتها، ان انا قلت خلاص يبقى انا عندي اليوم 24 ساعه، كلهم هيبقوا تايم ستامبس، صح؟ كلهم هيبقوا نمبر اوف ميلي سكندز، لان انا بتعامل مع جافا سكريبت داتا اوبجكت. فكل اللي انا هعمله ان انا هضيف يعني عدد الثواني دي، وبرضه هضيف او هطرح عدد الثواني دي، ونفس القصة في فوق وتحت. يعني اسبوع هتبقى 7 في 24 في مش عارف في كام، في 1000 في 60 في 60 ايا كان، يعني عدد الميلي سكند، صح؟ اوكي ده دوبل، ده مش مشكلة قوي. لكن هتقابلك بعد كده كيبورد شورت كاتس تانية، زي مثلا انا عايز ادوس هوم، عايز اسبورت حاجه اسمها الهوم والاند كيز. الاند كيز المفروض يوديك اخر الشهر، والهوم المفروض يجيبك اول الشهر. طيب الشهر اللي انا فيه ده هو كام يوم؟ دي المشكله، انت ما تعرفش. اللي ممكن تعمله، يعني انا فكرت كده، انا ممكن اعملها، ممكن اجرب literally، ممكن اجرب. يعني ايه اجرب؟ يعني
انا دلوقتي في شهر معين، وكل اللي انا اعمله ان انا ادي اليوم بفاليو معينه. هفترض مثلا ان اليوم ده 30، هندي كل شهر فاليو 30، وترن اديت فورمات وتشوف هطلع لك انهي فاليو. لو طلع لك نفس الشهر في الفورمات، اذا يبقى الشهر ده فيه فعلا 30 يوم. فجرب تزود واحد وشوف هل هو لا وفي 31 يوم ولا لا، ولو اداك نفس الشهر يبقى هو فعلا في 31 يوم. فانت حرفيا هتقعد تعمل كده. في طريقه تانية انك تخلي اليوم زيرو. فلو انت خليت اليوم زيرو، اللي هيحصل دلوقتي ان انت هت اوفر فلو للشهر اللي قبله، فانت تروح دايما للشهر بعد الشهر اللي انت عايزه، بس تسيت اليوم بزيرو فتشوف اخر يوم بقى بكام. فدي حاجه جربتها وبرضه شغاله كويس. بس بصراحه يعني القصه دي كبرت قوي وبقت معقده قوي دلوقتي، لان انا دلوقتي بقى من الصعب ان انا تراك العمليات الحسابيه اللي انا بعملها، وبقى من الصعب ان انا امانج القصه دي كلها، مع انها ممكنه. يعني انا كنت شايف في ضوء في اخر التانل، لو انا فضلت اكمل هوصل في الاخر ان انا ما اضطرش احتاج استعمل اي لايبرري، ويبقى عندي تاريخ يجري سبورت وكل حاجه سبورتد بشكل كويس جدا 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 يعني. فقلت لا، انا عايز اوبشنز تانية، حتى لو ده معناه بندل سايز زياده لليوزر، يعني استعمل لايبرري واخلي اليوزر يحملها كديبندنسي. فده معناه ان انا كده بانكريس البندل سايز على الديفلوبر، بس على الاقل هيبقى عنده حاجه مفيده اكتر يتعامل بيها، لايبرري مفيده تانية ممكن يستعملها. فانا قلت هنا اول حاجه اجربها الحاجه اللي انا نفسي تنزل في الجافا سكريبت، وعملت عنها حلقه قبل كده، هسيب لينك برضه في الديسكربشن، اسمها ديت تمبورالز او التمبورال اي بي اي. وده سبيك معمول بقاله سنين، 5 سنين 6 سنين، ما اعرفش كام سنه، قاعد مستني حد في البراوزرز يوافقوا عليه. بس هو وصل ستيج 3، فهو معناه انه بدا يبقى امبلمنتد في البراوزرز. وفايرفوكس بالرغم ان انا يعني بسف عليه دلوقتي، ومن هو يعتبر بقى ميم دلوقتي وسط الديفلوبر كوميونتي يعني، وسط البراوزرز، لانه هو ابطا واحد في امبلمنتيشن بتاع الفيتشرز بالذات في السي اس اس. فيعني سفاري وكروم طايرين في السبيك وهو قاعد مع نفسه. فهو ميم في كل حاجه. لكن اللي اذهلني ان هو بدا يمبلمنت التمبورالز واوريدي سبورتد وموجوده في اخر فيرجن نايتلي. محتاج انت يعني نزل الفيرجن نايتلي، مش هتبقى في الديف حتى، يعني مش موجود في الديف فيرجن، لا موجوده في النايتلي فيرجن اللي هي بتتابديت كل يوم تقريبا. فنظريا ما اعرفش بيابديتوا فيها ايه الصراحه، بس ما علينا. ففيها الاي بي اي ده، وانت لازم تفتحه بفيتشر فلاج فيها، ومقفول بيهايند فيتشر فلاج، فلازم تفتحه. واول ما بتفتحه خلاص الاي بي اي بقى موجود معاك، والاي بي اي ده اوريدي بقى دوكيومنتد على الام دي ان. هسيب لك لينك برضو ليه في الديسكربشن، ودي خطوه كبيره جدا قد تشجع بقى البراوزرز ان هم يمبلمنتوه. بس التمبورال اي بي اي باختصار هو ايه؟ هو حل لجميع مشاكل السيرياليزيشن اللي احنا بنتكلم عنها والزياده. اول حاجه هي بتسبورت كل تايم زونز، تاني حاجه هي بتسبورت كل الكالندرز، تمام خلاص ده اوت اوف ذا واي. تاني حاجه بتسبورت يعني ريل ادفانسد arithmetic API، بيخليك تقدر تجمع وتطرح الفاليوز اللي انت عايزها من اي ديت. وكمان الاي بي اي ده immutable، فده اللي انا بحبه قوي فيه. فدلوقتي عندنا ميثود مثلا اسمها with. الميثود دي بتخليك تست اي حاجه من الديت كومبوننتس لفاليو معينه، والفاليو دي لازم تبقى فاليو منطقيه. ما ينفعش تست اليوم لزيرو، ما ينفعش تست الشهر لزيرو، بعكس الجافا سكريبت. الجافا سكريبت هل تعلم ان الديت اوبجكت في الجافا سكريبت انت لما بتست المانث انت بتست الاندكس بتاع المانث، مش بتست المانث ذات نفسه. فده معناه شهر يناير هو شهر زيرو، فده ممكن يلخبطك جامد في بعض الاحيان. ودي كانت من الحاجات يعني السخيفه قوي فيه. آه وما تزال وهتفضل سخيفه فيه اعتقد يعني. لكن بالعوده للتمبورالز، فهي الميثود اللي هي with دي، فانت بتقول له عندي ديت معين وتقول له with يوم واحد. فدلوقتي انا ممكن بسهوله انتقل بسرعه لبدايه الشهر من غير ما احسب هو كام ثانيه من 1970، مش مهتم بالقصه دي. فليه بعيد اوريدي شغال كده. فانا دلوقتي لو انا عايز سبورت حاجه زي الهوم كي، فدوست هوم كي خلاص، يبقى انا عملت ايه؟ يبقى هات لي الكرنت ديت اللي انا واقف عليه، ست لي اليوم بواحد، شكرا وصلت لاول الشهر. طيب الاند كي ازاي بقى اروح لاخر الشهر؟ فهنا الاي بي اي بيديك حاجه ظريفه جدا، ان انت اي شهر اي ديت ممكن تعرف منه كام فيك، عندك كام يوم في الشهر. فانت ممكن تقول اوكي current date set المانث بالcurrent date دوت days and month. ودي بروبرتي موجودة على الانستنسز بتاعت بعض التمبورال تايبس زي الدايز ان مانث. فانا بسهولة اقدر اروح لاخر الشهر. موجود فيها برضو days in week، فهي بتحل برضو ايه السؤال الوجودي، هل كل كالندرز ever existed فيهم 7 ايام في الاسبوع ولا لا؟ ف لكن انت مش محتاج تجاوب على السؤال ده مع التمبورال اي بي اي. نفس القصة فيها برضو days in year، فيها برضو months in year، فيها
يعني كل الفاليوز انت محتاجها عشان تبيلد فعلا فانكشننج كالندر وكالندر سيستم، ف يعني كومبوننت يعني. فعندك الميثود التانية اد وسبتراكت، فا اوكي دي حلوه قوي. معنى كده انا ممكن اضيف ايام، ممكن اضيف اسبوع، ممكن تضيف ديوريشنز حرفيا. فدي الميزه بتاعتها، انا مش بضيف ثواني بس، لا انا بضيف لو انا عايز اضيف ويك عشان اسبورت الكي اللي فوق سهم فوق وسهم تحت اقدر اعمل كده. لو انا عايز اعمل بقى ادفانس بيهيفير، زي مثلا انا عايز لما تدوس هوم كي اول مره يرجعك لاول يوم، بس لو دوست هوم كي تاني يرجعك اول يوم في الشهر اللي قبله. فانت تقدر تعمل كل الكلام ده، والحلو ان كل ده اميوتبل وما بيغيرش في الاوريجينال فاليو بتاعت الديت فاليو دي. فهيبقى شغال كويس مع جميع الفريم وركس في الجافا سكريبت من غير اي مشاكل. الاميوتبل اي بي ايز ممتازه في قصص زي دي. حاجه تانية حلوه قوي فيه الايكواليتي، في فانكشن بتخليك تكومبير تو ديت فاليوز ببعض، وتقول لك اذا كان الفاليوين دول بيساووا بعض، واذا كان الديت ده اكبر من الديت ده ولا لا. وده مهم قوي في المينيمم والماكسيمم والباوندريز والقصص دي كلها، صح؟ ف وده سبورتد في جميع الفاليوز او جميع الفانكشنز الموجوده على التمبورال تايبس. فانت ممكن تكون استغربت يعني ايه temporal types، فارجع لحلقه temporals هتفهمك اكتر. بس باختصار كده الtemporal API هو مجموعه تايبس موجوده عندنا الزوند ديت تايم، فده الديت تايم ومعاه زون. في عندنا بلين يير مانث، وده اللي احنا قلنا عليه شهر سنه. بعد كده عندنا بلين تايم، ده تايم بس ما فيهوش سنين، ما فيهوش اي حاجه تانية. فده حلو قوي للتايمرز، حلو قوي للساعات، حلو قوي للمنبهات الكلام ده. بعد كده عندنا مانث داي، فده حلو للمناسبات واعياد الميلاد. بعد كده عندنا بلين ديت تايم، ده من غير تايم زون. بعد كده عندنا بلين ديت، فده تاريخ من غير تايم. بعد كده عندنا ناو، وده بيديك يوتيليتيز بحيث انك تكريت دلوقتي لكل الفاليوز اللي فاتت دي. بعد كده عندك انستنت، وده بيمثل لحظه زمنيه معينه، وده بيبقى بتايم ستامب. وبعد كده عندك ديوريشن، وده اللي انا قلت ان هو ناقص حتى من الديتس بتاعتنا. الديوريشن ده هو اوبجكت موجود فيه شويه حاجات، زي الديوريشن دي كام اسبوع ولا كام يوم ولا كام شهر، وتقدر تخليك فورمات فاليوز معينه. زي مثلا انا عايز اقول المسج دي اتبعتت لي من 3 ايام ولا من اسبوع ولا من شهر. طب انا فاكر انت كنت بتقعد تحسبها ازاي؟ بتقعد تقول طيب لو الزمن ده اكبر من شهر اقول مانث، لو اصغر من شهر بس اكبر من اسابيع اقول اسبوع، لو اصغر من اسبوع بس اكبر من ايام فانا بقول ايام، ولو اصغر من ايام بس اكبر من ساعات فبقول ساعات. بعد كده ايه؟ بعد كده ثواني، بعد كده جاست ناو مثلا، وهكذا، صح؟ فبالديوريشن تقدر تحل المشكله دي خالص، انك تقدر تقول له هات لي السمولست يونت اللي بتريبريزنت الديوريشن دي، وخلاص الموضوع اتحل. فسهل قوي انك يعني تفورمات وتظهر الحاجات دي. والميزه ان كلهم سيريلايزبل، ينفع تتبعت باك اند وتبرصها تاني، وشغاله بايزو فورمات محترمه، فبتحل كل المشاكل دي. لكن ما كانش ينفع استعملها للاسف، رغم ان انا خلصت. بص انا بالديتا الديت فيلد باستعمال تمبورالز. هتقولي طب استعملتها ازاي وهي مش موجوده؟ في بوليفيلز اوريدي موجوده وسبورتد، بتسبورت السبيك كلها. في 2 بوليفيلز موجودين والاثنين شغالين كويس جدا، لكن فيهم مشكله كبيره شويه. فالمشكله دي هي البندل سايز. فدلوقتي انا عشان اخليك تستعمل الديت تايم فيلد بتاعي في اللايبرري، انت لازم تستعمل الديبندنسي اللي انا محتاجها عشان اديك التمبورالز. طيب هتستعمل ايه؟ هتستعمل انهي بوليفيل ده اولا؟ يعني كان عندي هنا كذا ديسيجن. اول واحد انا اقول لك انهي بوليفيل انا عايزه، فانا اول مشكله هنا ان انا بجبرك على بوليفيل معين. تاني حاجه البوليفيلز مش ايديل. يعني مثلا لو بصيت على البندل سايز بتاع اكتر واحد اب تو ديت ومينتيند، السايز بتاعه حاجه و50 كيلو بايت بنفايد وجي زبت، ده اكبر من الفيو فريم ورك ذات نفسه زائد اللايبراري بتاعتي كلها. ده سخيف قوي. غير كده هل انا محتاج الاي بي اي بالكامل؟ فالاجابه لا، انا مش محتاج غير الزوند ديت تايم منه، ويمكن اكون محتاج بليندد تايم، لكن انا مش محتاج الحاجات التانية في الوقت الحالي على الاقل. فانا مش محتاج كل الاي بي اي ده، بس للاسف انت هتاخده كله ما تاخدش منه حاجه، مش تري شيكابل. تاني حاجة كان في بوليفيل تاني أصغر منه وبيسابورت كل حاجة برضو، وكان حوالي حاجة و20 كيلو بايت من فايت جي زبت. برضو لسه كتير لأن اللايبراري بتاعتي هي أصغر من 20 كيلو، يعني أنت لسه أكبر من اللايبراري بتاعتي برضو. فدي مشكلة تانية. والمشكلة التالتة إن أنا لو أجبرتك تستعمل تمبورالز فأنت بتستعملهم عشان اللايبراري بتاعتي بس، انت غالبا مش هتعرف تستعملهم في حاجه تانية. ليه؟ لان مفيش حاجه تانية في الايكو سيستم بتسبورتهم، عشان هم مش سبورتد في ولا براوزر. فهو هيبقى ويستد كيلو بايتس، فاهم؟ يعني انا مش كاني بخليك تضيف مثلا
مش عارف ايه ديت اف انز كديبندنسي، فاقول لك على دلوقتي معاك ديت اف انز تقدر تستعملها في اي حاجه تانية لها علاقه بالديت، صح؟ فلا انت بتضيف ديبندنسي انت مش هتعرف تستعملها في حاجه تانية، فقيمتها بتقل شويه. لو انا اتمنى اكون شرحت ده بشكل كويس. فده معناه ان دي سايز انت مش هتعرف تعمل بيه حاجه، وده شيء انا اكرهه الصراحه كديفلوبر. انت دلوقتي بتفرصيني استعمل كل ده وانا مش عايز كل ده، انا عايز يا عم ديت فيلد عبيط. تاني مشكله في الموضوع ده، افرض انت يا عم واحد امريكي او بتبيلد ويب سايت في امريكا او بتبيلد ويب سايت شغال مش محتاج التواريخ ولا الكالندرز ولا القصه دي كلها، هو عايز تاريخ ميلادي وخلاص وشكرا. ليه احمل 50 كيلو بايت ولا 20 كيلو بايت زياده، صح؟ عشان حاجات انا مش هستعملها. فدي المشكله الرئيسيه في الموضوع ده. فانا فكرت اعمل كذا حاجه، عملت فورك للتو بوليفيلز وشفت ايه قد ايه اقدر اقصه منهم، بحيث ان انا يبقى عندي فيرجن لايت ويت انا اقدر استعملها وتديني الفيتشرز اللي انا عايزها. وكمان هزود عليها ان انا اخلي الكالندرز فيها ليزي لودد، يعني لو انت مش بتستعمل التواريخ العربي فهي مش هتلود التواريخ العربي، هي مش هتلود التواريخ اللي انت تقول لها ان هي لود التاريخ الهجري، فهي هتلوده اسynchronously يعني. او اعمل تري شيكابل اي بي اي بحيث ان هو يديك انك تمبورتها فتمبورت التاريخ الهجري وتعمل الكلام ده بنفسك، يعني بحيث ان البندل سايز يبقى as small as possible. بس المشكلة ان لقيت فيه مشاكل فيهم هم كمان. وانا غالبا هقسم الحلقة على 2، فانا هنهي الحلقة على المشاكل اللي لقيتها هنا، والحلقة التانية تشوف كمل معاك انا عملت ايه. المشكلة الأولانية إن أنا لقيت إن البوليفيل الأولاني عرفت ليه هو كبير أصلا، لأن هو معمول من أول ما السبيك اتعملت، فهو موجود في فايل كبير قوي بتاع 10,000 سطر في كل الفيتشرز الاكبا سكريبت اللي كانت ميسنج من ساعتها وبقت افيلبل النهارده، زي مثلا وحاجة كبيرة كمان كانوا محتاجينها البيج انتس. البيج انت كتايب ما تضافش الا مؤخرا يعني 2020 تقريبا مش فاكر. وما كانش سبورتد ساعتها، فهم محتاجينه عشان يعملوا الاوبريشنز بتاعت الانستنس وبتاعت التايم فروم ايبوك والكلام ده كله. ف فهم بيستعملوا لايبراري اسمها جي اس بي اي، فدي جافا سكريبت بيج انت، ودي كانت البوليفيل بتاع البيج انت، وهي اخده سايز كبير جدا لانها محتاجه اوبريشنز كتيره جدا فيها يعني. فانا اوكي عملت حركه ان انا قتلت كل الكولز يعني لقيت في بابل بلجن. لو انت بتعرفش بابل هو ترانسبايلر بيحول الجافا سكريبت لانجوج من فيتشر لفيتشر معينه، فانا عديتها على بابل ترانسبايلر ولقيت بلجن جوجل عاملاه بيحول الجي اس بي اي كولز للجافا سكريبت بيج انت لايبرري كولز للجافا سكريبت نيتيف بيج انتس. فعديته عليها ووفر لي مش السايز اللي انا كنت متوقعه، وفر لي 10 كيلو بايت بس، فده مش كتير خالص. يعني هي دلوقتي واقفه على 40 حاجه و40 كيلو بايت مانيفايد جي زب، فده لسه كتير قوي برضه. فلقيت ان دي حته سد شويه، فقلت طيب ممكن ابدا اكل التايبس اللي انا مش محتاجها زي البليند تايم والبلين تايم والحاجات دي. لقيتهم كلهم بيعتمدوا على بعض، فده معناه ان مستحيل، فما ينفعش استعملها للاسف يعني. زائد في فايلز كتيره ليها علاقه بالجافا سكريبت فيتشرز ما كانتش سبورتد بقى سبورتد، فصعب اقتل دي شويه. جربت اخلي اي اي يشتغل عليها شويه. قلت له اي حاجه مودرن عندنا في الجافا سكريبت اي اس 2022 اقتلها وحولها للكولز نيتيف دي يعني. بس لقيت ان الشغل كتير قوي، فهي عايزه امبلمنتيشن من الاول تقريبا، فما اقدرش اعمل المجهود ده للاسف. رحت البوليفيل التاني. البوليفيل التاني معمول بطريقه غريبه قوي، ما شفتش كود معمول كده في حياتي. عاملين كلاسز بطريقه غريبه جدا، بس برضو كل حاجه بتعتمد على بعض، فمن الصعب ان انا اقطعه زي ما انا عايز برضو. فلقيت الموضوع مش هينفع خالص، مش هينفع فورك دول واقدم لك ديت فيلد في كل ده. بس في نفس الوقت قلت طب هل ممكن اجرب تاريخ ان انا ارجع تاني اعمل كل حاجه بايدي، بحيث ان انا في النهايه اديك الاكسبيرينس اللي انت عايزها. فالمشكله ده كميه شغل انا مش عارف هي هتخلص امتى، وفي نفس الوقت هي كميه شغل انا ما اعرفش هتيلد الريزلتس اللي انا متوقعها ولا لا، صح؟ فده ديسيجن صعب شويه. فدورت على لايبريز تانية، وانا كنت عارف ان في واحده كنت بحاول اتجنبها، لكن استعملتها في الاخر. اسمها internationalized/date، دي بتاعه رياكت سبيكترم، ودي لايبرري ادوبي عاملاها، ملهاش دعوه برياكت، بس هي تبع الرياكت سبيكترم ايكو سيستم، لان دي اللي بيستعملوها عندهم في اللايبريز بتاعه رياكت بتاعه اليو اي بتاعتهم. وباي اكستنشن شات سي ان وكل الورادكس يو اي كل دول بيستعملوها باي اكستنشن عشان يسبورتوا الديتس والكالندرز. فقلت خلاص هجربها كديبندنسي واشوف السايز بتاعها. فالسايز بتاعها 10 كيلو بايت من جي زبت، فده معقول قوي
بالعكس ده اوريدي اصغر من لايبريز تانية، فانا ممكن استعملها كديبندنسي وانت تقدر تستعملها اوريدي في حاجات تانية، وفي نفس الوقت هي الكالندرز بتاعتها اوريدي ليزلي لودد، فانت كمان لو مش عايز تواريخ تانية تقدر تستعمل التاريخ الميلادي بس، ومش هتكلفك بندل سايز كبير قوي يعني. فانا لقيت ان هي افضل تريد اوف حتى الان. فكملت الشغل بيها، والى حد كبير اشتغلت بشكل كويس قوي، احتمال الريليس الفاينل فيرجن بيها، بس انا حابب ارجع اجرب اعمل حاجه بايدي واشوف قد ايه هوصل في الامبلمنتيشن من غير ما احتاج لايبراري، خاصه ان خلاص بقى انا كتبت التستات اوريدي عليها وبتباس، فكل اللي انا محتاج اعمله ان انا اسواب الامبلمنتيشن بالامبلمنتيشن الكاستم بتاعي، واشوف اقارن بقى البندل سايز واقارن التستات بتباس ولا او التستات باست، خلاص يبقى انا تمام. بس فده لغايه دلوقتي المشاكل رحله انك تبيلد ديت تايم فيلد. واحنا هنا بس ما اتكلمناش حتى في الاي اي، احنا بنتكلم بس في ازاي السيستم هيشتغل، ازاي انا هسيريلايز فاليو، هاخد فاليو واطلعها لك عامله ازاي، هعرف اجنريت لك الفاليوز اللي انت محتاجها ازاي وكده. فخليني انهي هنا، بس اعتقد انا اتكلمت في كل حاجه انا عايز اتكلم عليها من ناحيه الكور، اللي هي ايه اللايبراري اللي هستعملها، ايه الفاليوز اللي انا محتاجها، والفلوسفي بيهايند انت عايز تبيلد ايه وتقدمه للديفلوبر بتاعك ازاي. فهنهي الحلقه هنا، والحلقه الجايه هتكلم عن اليو اي اسبيكتس بتاعت حاجه زي كده، زي مثلا اوكي ازاي اخليك تبيلد، لان في النهايه اللايبراري بتاعتي ما فيهاش يو اي، افتكر ده، فانا عايز اديك التولز اللي تخليك تبيلد كالندر من غير ما اديك كالندر. نفس القصه مع الديت فيلد ذات نفسه، اوكي هيكتب الفاليو ازاي، هنبارس الفاليو ازاي، هنفورماتها ازاي، همانج ازاي الاسهم هناك فوق وتحت يزود وينقص، طب ويمين وشمال ازاي حركوا في قطع الديتس زي اليوم والشهر والسنه. طب يكتب مثلا، فممكن يكتب 111، طب ازاي امنعه يكتب 111 في خانه الايام، حاجات زي كده يعني. فاليوزر انتراكشن والقصه دي واليو اي اسبيكتس هنخليها الحلقه الجايه، فهنهي الحلقه هنا، وان شاء الله انا وألفي هنطلع برضو يوم الثلاث اللي هو هيبقى بكره غالبا في شغل نقاشه، فلسه ما اعلناش عن الحلقه تبقى عن ايه، فارتقبوا البوستات بتاعتنا يعني على السوشيال ميديا، وان شاء الله الاسبوع الجاي حلقه جديده. مع السلامه.